هلأ الإيطاليين واصلهم خبر إنه في بلاد الشام بنعمل المعكرونة مع اللبن؟ لا بنسميها ششبرك كذاب كمان. تعالوا نشوف. سلقت المعكرونة مع رشة ملح ورشة زيت نباتي لحتى تستوي المعكرونة. رح نحضر اللبن، لتر من لبن الشرب أو فيكم تحضروا بلبن زبادي، معلقة كبيرة من النشا مع التقليب المستمر على نار متوسطة، مكعب مرقة دجاج، رشة بسيطة ملح. قلبتهم لحتى فار عندي وهيك جاهز. اللحمة المفرومة زيت نباتي، بصل مفروم ناعم، وضفنا اللحمة، ملح، فلفل أسود، بهار، قلبتهم لحتى استوت وبس. استوت المعكرونة، ضفتها على اللبن، رشة نعناع مجفف، وهيك عندي المعكرونة جاهزة. وبالأخير رح نحضر التقلاية، زيت زيتون، معلقة مليانة توم مهروس، كان عندي كزبرة خضرة بالثلاجة قلبتهم مع بعض، سكبنا المعكرونة على صحن التقديم، اللحمة المفرومة اللي حضرناها قلبتهم مع سوا لحتى ياخدوا من نكهة بعض، وعلى الوجه تقلاية الكزبرة اللي حضرناها. إذا عندكم صنوبر مقلي فيكم ترشوا على الوجه. كتير زاكية هالأكلة وخفيفة على المعدة، إذا بتحبوا الششبرك كتير رح تحبوها، جربوها وصحتين.